كتير منيحة، عجبتني كتير. مرحبا كتير سيد ظريفة. سانجرام. كاملة عم تحكي معك. ايه كان بدي اسألك عن الوضع، قلي كل شي عم يمشي تمام عندك؟